الوداد البيضاوي يتأهل إلى ربع النهائي عقب تعادله مع فيتا كلوب الكونغولي. إليكم التفاصيل. حجز الوداد الرياضي مقعدا له في ربع النهائي عقب تعادله السلبي مع فيتا كلوب الكونغولي في المباراة التي جرت أطوارها يوم السبت على أرضية ملعب ماسامبا ديبا ببرازافيل لحساب الجولة الخامسة من دور مجموعات دور أبطال إفريقيا. ورفع الوداد الرياضي رصيده إلى 10 نقاط في صدارة المجموعة الأولى، متبوعا بشبيبة القبائل الجزائري في الوصفة ب7 نقاط، فيما يتواجد بيترو أتلتيكو الأنغولي في الرتبة الثالثة ب4 نقاط، بينما يتديل فيتا كلوب الكونغولي الترتيب بالرصيد ذاته. وسيستقبل الوداد الرياضي نظيره شبيبة القبائل الجزائري شهر أبريل المقبل على أرضية مركب محمد الخامس بالدار البيضاء لحساب الجولة السادسة أي الأخيرة من دور المجموعات دور أبطال إفريقيا.